مشاهدي الافاضل، سلام الله عليكم، اهلا بكم في عدد جديد من برنامج العشرة والقبطان. ككل مرة نستضيف احد نجوم الكره الجزائرية الذين حملوا القميص رقم 10 في مختلف الاندية، لاعب دولي سابق صال وجال في عديد ملاعب الوطن وحتى في اوروبا من بوابه الدوري الفرنسي، لعب لمولوديه الجزائر، شباب بلوزداد، شباب قسنطينه وغيرها من الاندية. لكن اذا قلنا انه لعب ل FC Nantes فالاكيد الكل سيتذكر فضيل حجاج. مساء الخير فضيل. مساء الخير محمد، واش راك؟ ça va؟ لاباس؟ شكرا، مرحبا بك يا خويا العزيز. الله يسلمك خويا العزيز. الله يحفظك يعيشك. اذا مشاهدينا، فضيل الحجاج ضيفنا اليوم، 10 او قبطان. فضيل، قبل ما نبداو لبس ال brassard الكابيتانا، ما لبستهاش بزاف، ما كنتش تحبها فضيل ولا؟ شكون ال capitaine؟ لا لا، لبسناها، ايه كان كما يقول لك. jeune، لعبت بزاف jeune، بنت صغير. exactement، كانوا في المولوديا par exemple حنا كان فيصل باجي، كان بوعسيده، كان، فهمتني، voilà. mais هكذاك ولات لك في les années اللي من بعد. oui، ومن بعد c'est normal، ومن بعد au fur et à mesure تعاود. تعاود تولي. اذا فضيل الحجاج، نبداو معاك، عندنا 10 اسئله، 10 questions، من بعد نروحوا ل 10 صور تعلقنا عليهم، après تمد لنا l'équipe de rêve ديالك، وشو تمد لنا 10 joueurs برك ماشي 11، parce que انت راح تكون العشرة تاع l'équipe هذيك. هاي OK، نبداو اذا مشاهدينا مع 10 اسئلة لفضيل حجاج. فضيل، بداية لو نقول لك سؤال كلاسيكي كما نقولوا، واش قدم لك ال football؟ واش قدمت لك كره القدم؟ والله كما يقول لك، bon، كرة القدم à la base هي كما يقول لك كانت عندي شغل هوية تاعي مفضله. كما يقول كنت je faisais un sport en parallèle كانيت هو le karaté، mais le football كنت نحبه بزاف. وش قدم لي؟ قدم لي يعني عطاك اسم وعطاك، فهمتني، قدوة في هاد الدنيا. الحمد لله. كي قلت لي كانت هواية تاعك من الصغر، نقول لك ثاني سؤال، شكون هو الاول اللي اكتشف فضيل الحجاج كلاعب؟ يعني شاف باللي عندك des qualités تاع لازم تسيني، لازم disputer، le premier اللي نصحك ولا؟ هي كما يقول كان واحد الصديق تاع الاب ديالي في la Pointe Pescade، رايس حميدو لاناش، الله يذكره على خير، هو اللي قالوا البابا، قالوا لو كان خير يعني تحطوا في club. ولا كنا نلعبوا في الحومه احنا زمان كاع خارجين من الحومه، خارجين quartier populaire. quartier populaire، تلعب في كودراك، في ستاد الحمار، راك في la placette. donc voilà، هذه هي. ومن بعد يا اخ رحت لمولوديه الجزائر و فئة شبانيه بدات في la pépinière de مولوديا d'Alger، et c'était منك وروح وحتى وين لحقنا senior. الحمد لله. فضيل، روحوا شوية نقول لك، بالك اكثر حاجة ندمت عليها في la carrière footballistique ديالك؟ اكثر حاجه؟ بالك دوك surtout après ما حبست يقعد لك هكذا regret، قال لك كان ما درتش هكذا، كان ما درتش هكذا، حاجة ندمت عليها. هي كما يقول لك الالتحاق تاعي بالفريق الوطني en tant que très jeune، parce que ماشي ندمت كي جيت للفريق، ou bien contraire، c'est un honneur، mais par contre le jeune âge تاعي وهذاك الوقت حنا كنا ما خدمكش. لا، voilà، ما خدمنيش. وهذاك الوقت y avait pas les dates FIFA، فهمت، les dates FIFA ما كانوش. وكانت عندك عروض حتى من المنتخب الفرنسي، نذكروا هذاك الوقت. exactement، oui، en espoir. هذيك اللي شغل شوية قلت لو كان جيت plus tard وين كون développيت شوية كما يقولوا le niveau mental، physique تاعك باش تلحق. même في l'équipe nationale مليح تجيب اسمك. exactement، انا جيت jeune، جيت صغير، l'âge de à peine 20 ans، donc بالك هذه هي حاجة اللي ندمت عليها، بالك كي جيت وانا شوية كما يقول لك صغير، voilà. après مولوديا نعرفوا bien sûr ال club ديالك، نادي العائله، عائلة حجاج في رايس حميدو في la Pointe. لعبت في plusieurs clubs après المولوديا، شكون ال club هو اللي قريب لقلبك franchement فودي؟ نحطوا مولوديا de côté. والله غير عندي la Juve مخلف المولوديا، ما نحب حتى فريق واحد اخر. وهنا في الجزائر par contre ما عندكش ميول؟ ال poste تاعك toujours كاين joueur اللي تلقاه. يميل بزاف les buts، ماذا به يماركي. كاين اللي لا لا، يسافوري la passe plus que le but. حجاج franchement كنقول لك خير بين but و passe décisive؟ La passe décisive. Beaucoup plus. Oui, c'était toujours comme ça, la passe décisive. تربينا عليها. La dernière passe. La dernière passe، même حنا كنا في ال milieu terrain في فئات شبانيه في مولوديه الجزائر، ولا même نهار كي التحقت ب le centre formation du FC Nantes، c'était presque pareil، c'était la passe décisive، la passe propre، la passe، وانا نلعب في الوسط. Meilleur numéro 10 في الجزائر وفي le monde selon فوديل؟ الخضر بلومي انا في بدون الجزائر بدون نقاش. نشوف احنا ما لحقنالوش بزاف، mais شفنا les vidéos، شفنا. Même هنا les anciens، بالك les plus âgés عليك، جاز ياحي، جاز معنا ماتام، رحيم بن علي، كاع كانوا يقولوا بلومي. الخضر. بدون نقاش. بدون نقاش. L'élégance. L'élégance de jeu. كان كي تشوف الوقت اللي كان فيه، يعني في هذو في les années 80 و les années 90، le football اللي كان يلعبوا. سابق وقته، صح. Voilà، سابق وقته اللي انا نلعبوا فيه دوكا. Mondialement؟ Mondialement تما انا يقعد مارادونا، زيدان، رونالدينيو، كاين بزاف، mais انا رونالدينيو. رونالدينيو. فنان. بالك parce que كنت تما في championnat de France كي كان هو تما، شفتو عن قرب. Oui، شفتو عن قرب ولعبنا contre عليهم PSG Nantes، وكما يقول لك شفت، تشوف رونالدينيو c'est حاجة واحدة اخرى، يعني ما à travers في كان في الميلان ولا في برشلونة ولا، c'est un magicien، سحار. Exactement. سحار. فوديل، كانت عندك expérience في نونت، sûrement اللي زادت كما يقولوا الموهبة تاعك اللي اكتشفوها هنا في مولوديه، تما زدت طورتها. وشنو هي الحاجة اللي تعلمتها وقعدت gravée في la mémoire في نونت، حسيت بلي هذيك الحاجة فاتك بزاف في la carrière تاعك؟ شوف، هي نونت c'est une école، c'est une grande école. L'époque وين كنت في انا j'ai eu de la chance، كما يقول لك الحمد لله يا ربي، j'ai eu de la chance اللي انتميت لهاد le centre formation. حاجة اللي تقعد toujours هي c'est apprendre le vrai football، يعني Académique. Académique. C'est كيما كنت تكون في بالموندول، تعلمت وحدك ومن بعد تروح باش تعاود تقرا، فهمتني؟ انت تعرف التنتن بصح عندك خصك خصوك نوطات، voilà. نقول لك الماتش اللي بالك المباراة اللي تتمنى لو كان ما لعبتهاش فوديل بصراحة، ماتش وين جزت à côté ولا l'équipe كاع كانت à côté، خارج الاطار، وتمنيت لو كان الماتش هذاك تقول لو كان نولي اللور ما نلعبوش. شوف، يا والله غير على بالك في la carrière تاع un footballeur Toujours يكون Toujours كاين عندك، voilà، كاين des moments وين جوزهم à côté. نشفى le ratage تاعي تاع ال penalty contre l'USMA d'Alger. Contre l'USMA، 2-2. 2-2 تاع la victoire en plus هذيك. وزاد جاتك ب coup de ciseaux. Coup de ciseaux، ما دخلش، ضربت في ال barre وخرجت. واش حسيت تما؟ انا حسيت الدنيا تقلبت عليا. يعني بعد خلفتها في la finale تاع العام هذاك. لو نقول لك، هذه سبقتني في la question، فريقك المفضل اوروبيا بدون نقاش يوفنتوس. من بكري. من بكري، من زمان. même دوك يرابوا شويه. يريبوا ولا احنا ما نحولوا ما نزولوا. فضيل، نروحوا شوية بالك الحياة الخاصه. نقول لك لو كان ولادك ربي يحفظهم كان يديسيديو يلعبوا football، franchement la décision تاعك ولا الرد الفعل ديالك كيفاش يكون؟ وانت شفت ال football بالحلو والمر، شفت بالك ال milieu هذا كيفاش داير، franchement. ما يلعبوش. تنصحهم ولا تمنعهم؟ Non، ما نمنعوش jamais، mais انا ماذا بيا ما يدخلش في ال milieu هذا تاع ال football. قرايه و sport واحد. Bien sûr، parce que علاش؟ دوك ال football هذايا، هنا رانا عايشين في الجزائر هكذا وفي الجزائر هذه، دوك حنايا يا tu suis le football ou bien les études. Donc شوف، ما عندكش ما تقدرش تنجح. حنا رانا نشوفوا، على بالنا واش كاين في la société تاعنا. Donc انا de préférence يقرا، ماشي كيفاش، ويروح الاخر تاعو et fait un sport en parallèle، ما كاش مشكل، راك فاهم، اللي ما ياكلوش بزاف وقته، parce qu'à un moment donné ال football ياكل وقت و ما يخليكش. ما يخليكش t'abandonner، وعندك نسبه تاع la réussite، النجاح، vraiment قليله، voilà. ان شاء الله ربي يحفظهم لك. الله يسلمك. كملنا مع les dix questions. مشاهدينا، راح نشوفوا الان 10 صور اللي كانت في مشوار فضيل حجاج، يعلق لنا عليها. إذا مشاهدينا، 10 صور اللي كنا اخترناها، ربما أجمل وأبرز الصور اللي كانت في مسيرة ومشوار لاعب الدولي السابق فضيل حجاج. فضيل، نبدأ مع أول صورة، ذكريات في المولودية، c'était la saison 2007 2008. Oui، هنا مع يونس. كان في ياماتو يونس. سفيان. كانوا في ياماتو، même حسني العربي كان international. شريف توري اللي لعب Coupe du Monde مع شريف توري، voilà، était mondialiste. Exactement. وجا المولوديا. لعب معاك في ال milieu. Oui، لعبنا في الوسط. On a eu beaucoup de difficultés على مسكين هو، على كل حال شغل مع l'adaptation، tout ça، تلفلو الاخر. C'est un grand joueur، très très grand joueur. هنا مع بن حمو، toujours في المولوديا. كيف كيف. في l'USMA دوكا. او في l'USMA. Très gentil، très gentil، يخدم، كان خدام، كان sérieux. حارس سابق الباريس سان جيرمان. باريس سان جيرمان، متخرج من l'école de PSG. Voilà، وهذه c'est la photo تاع la contre JSK، non، contre بليده في تيزي وزو. تيزي وزو. تيزي وزو ب les pénaltys. Voilà، هذه bon هنا الحومه، هذه الحومه مع ولاد الحومه، كنا نديرو في les tags. طاق تاع مولودية. Voilà، هادو ما كاع ولاد الحومه في la Madrague. شوفوا، même مازالك تطلع تشوف في الصورة الاخرى في ال flambeau، مازالك تطلع تشوف. مع فاروق، هذا يا فاروق عريج، هذا كان معايا avant-centre في المولوديا، grand avant-centre. ما كملش. Malheureusement، هذا هو ال défaut الكبير في les équipes تاعنا en général، خصوصا المولودية الجزائر. وتما جا شاف الماتش en tant que supporter. En tant que supporter، parce que فاروق هو اصلا هو مولوديا، داخله غير مولوديا، alors tellement يحب الفريق، راك فاهم، ويديبلاسي وكلش. يا خوان، بلغوا السلام. وهنا مع الشعب تاع مولوديا في ال flambeau، c'était un match مولوديا l'USMA. هادي avant-match تاع la Coupe d'Algérie، la deuxième Coupe d'Algérie. 2007. 2007، avant-match. هنا c'est un état pour le terrain باش يشوفوه. Eh ben، c'est des bons. دارت بزاف la photo هذيك. دارت parce que شغل comme si ال photographe حس باللي راح دير حاجة هذاك النهار. Voilà، ben en plus c'est لهنا ال côté هذا اللي ماركيت فيه. Exactement، ال côté اللي كنت تشوف فيه قبل الماتش. هنايا جاب ربي 1er novembre ثاني. تيزي وزو. تيزي وزو. Match difficile. ماركا لارغوت هنايا. 2-1، défaite. هنا في ال 20 août. Contre CRB 0-0. Contre CRB 0-0، voilà. هنا بولوغين normalement مع الا ميشيل. 2-1. وهنا في هاد la photo هادي، c'était la première coupe هادي 2006، وين avait beaucoup de joie. خرجنا en bus هكذايا Alger centre منا. تغلقت، كانت. تغلقت، رحنا هكذا، c'était le défilé تاعنا. شوفوا la prochaine. هادي في شباب قسنطينه، هنا c'était la première année تاعي. On a passé des bons moments avec, il y avait une très très bonne équipe. كانت عندكم équipe مليحة. Équipe مليحة كانت. ياسين بزاز. ياسين بزاز التحق من بعد مكاوي، بزاف، دحمان، ضيف عمارة. هذيك l'équipe كانت قادرة دير حاجة. كانت قادرة، لحقنا quand même demi-finale Coupe d'Algérie، مع خسرنا في difficilement 1-0. Même championnat on était bon. Voilà، c'était la première année تاع CS Constantine في Ligue 1 après tant d'années. كي ولاو، c'est vrai. وهنايا هنا في نهار كرموني شباب قسنطينه، donc ils ont عندك ذكريات مليحة في CSC. CSC، oui، كيما يقول لك رحبوا بيا bien. عندهم public chauvin يحب. Chauvin، يحب الفريق ديالو، يحب اسمه تاعو، la ville sympathique، ناسها ملاح، كرامه، الحمد لله. والله غير كيما يقول لك حطونا فوق راسهم ان شاء الله. وهنا الشباب بلوزداد، هنا في CRB هنا. بالك ما كنتش في. ما جزش في الوقت qu'il faut في CRB. ما تشوفش باللي العام هذاك كانوا des hauts et des bas؟ Bon، نلتحق بهم، c'était une demi-saison وين y avait beaucoup de départs هما عندهم، ومن بعد bon كان قاعد سليماني، قاعد ربيح. ربيح، voilà. هذا المنتخب الوطني هنا contre الزيمبابوي، هنا c'était en 2008 مع بوغاش ويونس. يونس في 5 juillet. في 5 juillet، هنا مور la demi-finale تاع تلمسان، مولودية تلمسان في مستغانم. في مستغانم. موراها كامل on était appelés تما déjà. تما قال لك بلي بداو les échos بلي le كافالي، c'était oui، c'était كافالي. Le FC Nantes, voilà, on partage la formation entre le Mouloudia et le FC Nantes parce que رحت assez jeune تما وقدرني ربي وتخرجت من centre formation، فهمت، وين 5 joueurs qui peuvent signer professionnel plutôt، كيما يقول لك 150 joueurs، فهمت، c'est pas facile quand t'es tout seul، ما عندك حتى واحد معاك، ما عندك حتى الاخر، عندك ربي سبحانه والخدمه. وقت صعيب وين كانت la cote تاع joueur algérien ماشي كيما voilà، exactement، non. c'est très difficile. On a eu la chance كيما يقول لك. حتى toujours نتفكروا الباز هذاك الوقت، ما كاش les réseaux sociaux كيما دوكا، ما كاش الانترنت، toujours نتفكروا واش كنا نشوفوا في la parabole. c'est bien، نعاودوا نولوا ال but تاعك اللي يقعد لليوم parmi les meilleurs buts. Exactement، un derby breton، un derby breton، c'était Nantes-Rennes à l'époque ويخلص الماتش 1-0، c'était le seul et unique but و j'étais très content parce que c'était ma première titularisation. هذاك الوقت لعبت في الانتر توتو في ال championnat، non، لعبت في Coupe de la CAF، في الانتر توتو et tout ça، بصح ما لعبتش titulaire في ال championnat. Toujours كنت ندخل، دخلت mi-temps contre سوشو، دخلت 20 minutes contre PSG، دخلت من هذا بديت titulaire. ال but كنقول لك بين هذاك وبين تاع la finale contre l'USMA؟ هذا فيه la joie personnelle. Exactement. Parce que les débuts تاعك. تحب تبين روحك في الغربه. Pour se mettre en valeur، فاهم كيفاش، disons que j'ai des qualités، j'ai bien sûr parce que هما اللي كيما يقول لك les مدولك باش ما نقولوا la chance تاعك، c'était pas n'importe qui، c'était monsieur Budziński، c'était Georgiou، c'était Louis Camille، c'était Angel Marcos، c'était des، فهمت، ماشي من ولا. يعني نفتخر انا اليوم بعد كما يقول لك وين passage، voilà، exactement. On revient مولوديا، هذه كيف كيف، هذه toujours في هذه بولوغين، ها حمزه ياسف، هذه بنطوشه، بصغير، كوليبالي، بابوش. L'équipe هذيك كيف كيف بدات مليح ومن بعد il y avait Il y avait des problèmes. هاد l'équipe تشوف نتايا كيخص فيها حركات سفيان، هنا ما كاشو، كان حركات سفيان ثاني. في l'axe. في l'axe كان قالول سامير، كانت عندنا une très très bonne équipe ثاني، مالك شراد موراها زجا. زجا. Ça n'a pas marché. Il y a eu beaucoup de changements، il y a فاهم كيفاش. Super Coupe هذاك العام و اه Super Coupe، ومن بعد درنا une grosse équipe quand même. بالك l'élimination مع الونزا في Coupe d'Algérie هي اللي شويه دخلت l'équipe في هذاك الماتش، كما نقول لك، oui دخلت، mais كانوا بزاف خبايا في هذاك الماتش. كما le passé c'est un passé، mais فهمت، ومن بعد باش تعرف. Voilà، هذه مولديا jeunes، فئات شبانيه. كاين وحده انا نشوفه في الزيوي والاخرى في l'Italie. في l'Italie، في l'Italie، في tournoi international. في جينوا international. هذا قبل ال tournoi تاع بوبيني اللي درناه في باري، اللي دينا بوبيني، دينا ال tournoi، c'était مولودية d'Alger، c'était les champions. كان فيها الميلان AC، كان فيها غيماريش ريد ستار، كان فيها PSG، كان فيها بزاف les équipes. L'école de مولوديا d'Alger هي اللي ربحت. وهنا en Italie؟ En Italie كنا cinquième ولا sixième. وهنا الحومه. القعدة. هذه حوم انا، هذه بلاصتي. سبحان الله، شغل هذا داوك للمرسم. للمرسم مونروشي. Ça c'est انا عندي c'est la meilleure plage en Europe، au monde كاع، parce que voilà انا هنا تربيت، انا هنا تربيت، انا هنا كبرت، هنا تعلمت نعوم ومازالني نعوم هنا. Voilà، ça fait plaisir. شوفوا، c'est la dernière واقيلا. Oui، c'est la dernière. Très bien. كانوا ما كانش تصويرات خاص ولا نسيناها ولا؟ Normalement on a fait le tour. اذا كملنا مع 10 صور مشاهدينا، راح نشوفوا تشكيله الاحلام لفوضيل الحجاج يا درا. مشاهدينا، اذا لحقنا لاخر فقره في العشرة والقبطان، تشكيله الاحلام او الفريق اللي يحب يلعب معه فوضيل الحجاج ولا اللي كان ماذا به يلعب معه. راح نبداو فوضيل بال gardien de but، حارس المرمى. Bon، هي كما يقول لك يسمحوا لنا كامل، احنا ماشي لعبت مع plusieurs gardiens. Voilà، exactement. عطيني واحد يا Plusieurs gardiens، و بالك لي راه en tête هكذا برك على بها، sinon انا ندير مروان عبدوني en tant que gardien. روحوا arrière droit. انا نديرو بالحاج. نادر بالحاج يلعب معاك في المنتخب الوطني. ايوا، انا ندير كوليبالي وياباس. كوليبالي موسى. موسى ماريو ياباس. À droite دير حسني عربي. العربي حسني. ايمان international، كان مليح هذاك الوقت. على كل حال انا ما فريق تما اللي نشوفوا équilibré هكذا. Très bien. عندنا دوكا en 6. دياكيتي. ادريسا اللي كان راح لنيس، نذكروا هذاك الوقت كانت صعيبة وراح directement لنيس ادريس. دياكيتي numéro 8 ما نحولوش الفيصل باجي، بصح un excellent joueur، grand joueur. لازم تعطي له. نعطي له ال capitaine، نعاودو نعطوها له. En 10 فودي الحجاج. بصح هكذا la tactique كيفاش؟ 4 3 3. نقلبوها هكذا ونحطوها هنايا. معليش، دوكا عندنا قعدوا لك ثلاثة تاع l'attaque. مولدوفان. مولدوفان اللي كنت لعبت معاه في نونت. نعم، voilà. يونس. يونس سفيان، تحياتنا عليه، عنده مده ما بانش. عنده مده ما بانش، oui. والحاج. حاج بوغاش يزعف عليك دهامه. نوردين، oui، نسينا نوردين ثانية. ايه، على كل حال والله غير هي كاين بزاف. هي على بالي كاين بزاف. شوف، كاين بزاف، لا كاين بزاف، شو هادو اللي جاوني هكذا في راسي تاع. Exactement، بالحاج في l'équipe nationale، يا باسو مولدوفان في نونت، الاخرين في l'équipe تاع المولوديه. المولوديه عبدوني. اعطيني entraîneur لهاد l'effectif فضيل. نديرو mélange entre Entraîneur adjoint. نديرو entraîneur، deux entraîneurs، parce que un entraîneur l'équipe هادي نديرو، bon، en attendant في الجزائر c'est روبير نوزاري. نوزاري. Voilà، autant que vu que لعبت كانت لها، انا نقول لك لوي كاميس. ستاد اللي تلعب اللي تريسوفي فيه؟ 5 جويلية. 5 جويلية. 5 جويلية، دار شرع. ما نسيت حتى واحد فوضيل، احنا نقفلوا الليست. لا لا، يا نسيت بزاف. دير remplaçant. دوكا ما كاش كيفاش دير remplaçant تاع فوضيل، نشكرك. الله يسلمك، انني نشكركم على الاستضافة هذه، يعطيكم الصحة ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، وان شاء الله ال football تاعنا كما يقول لك. يروح كما يقول لك الاحسن، parce que هاد la période رانا نبالوطيو، فهمت؟ وان شاء الله مولوديا يا خو، ان شاء الله ال prochain match يفرحونا ويفرحوا ال public هذا اللي راهو يستنى كما يقول لك هاد نعم. إيه، المئويه ثاني راهو يستناو حاجة اللي تشرفهم وتشرف الفريق وتشرف ال public هذايا. اخويا، toute façon l'équipe كاينه، راك فاهم، le dosage qu'il faut. ان شاء الله نوقفوا معاهم كامل ويجيبوا لنا bon résultat. ان شاء الله. فضيل، شكون ال numéro 10 هنا في الجزائر ماذا بك تشوفوا prochain numéro توجه له الدعوه؟ Prochain 10، ان شاء الله نقولوا عمار عمور. عمار عمور. عمار عمور، عمار عمور c'est un grand joueur اللي كان. عمار، مرحبا بك من دوكا. اعطيني الكابيتانه باش نمدها له. بارك الله فيك فضيل، يعطيك الصحة خويا. الله يحفظك. يعيشك. الله يسلمك. مشاهدينا، نلتقي في عدد قادم من العشرة والقبطان مع 10 جديد وقائد جديد وقبطان جديد. السلام عليكم.